السلام عليك يا ولي الله وابن وليه. السلام عليك يا حجة الله وابن حجته. السلام عليك يا صفي الله وابن صفيه. السلام عليك يا أمين الله وابن أمينه. السلام عليك يا نور الله في ظلمات الأرض. السلام عليك يا إمام الهدى. السلام عليك يا علم الدين والتقى. السلام عليك يا خازن علم النبيين. السلام عليك يا خازن علم المرسلين. السلام عليك يا نائب الأوصياء السابقين. السلام عليك يا معدن الوحي المبين. السلام عليك يا صاحب العلم اليقين. السلام عليك يا عيبة علم المرسلين. السلام عليك أيها الإمام الصالح. السلام عليك أيها الإمام الزاهد. السلام عليك أيها الإمام العابد. السلام عليك أيها الإمام السيد الرشيد. السلام عليك أيها المقتول الشهيد. السلام عليك يا ابن رسول الله وابن وصيه. السلام عليك يا مولاي موسى بن جعفر ورحمة الله وبركاته.